السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواننا أعزائي المشاهدين، كنتمنى أنكم تكونوا في أحسن ما يرام إن شاء الله وبصحة جيدة. مرحبا بكم. اليوم شاركنا معكم هذا الفيديو هذا من أعمال ديالي. غادي نشارك معكم بزاف ديال التفاصيل. كما كتشوفوا يلا بدينا في هذا المنزل هذا، حنا دابا مازال في العمل ان شاء الله. كذلك هاد la cuisine هذا درنا ليه الزليج حتى هو، باش تكونوا على علم انه هذيك البلاصة غيدير ليه فاكيت. ولكن واحد المشكل جبدناه، خصوصا الناس اللي كيديروا الجبس كيديروا ال défaut ات بزاف اخوتي، لان انا خدمت انا بال laser، niveau laser. شوفوا شنو ال défaut اللي طلع. انا خليت هاد les places هذا ديال باكيت واحد 5 سنتيم، ولكن شوف لهيه كيفاش خرج. شفتوا هنا كيفاش خرج؟ يعني بزاف ديال المشاكل كيطلعوا في هاد الجبس هذا. المهم ما علينا، هاد الزليج هذا هو 25 على 50، الزليج مزيان، يعني ماشي شي حاجة اللي زوينة بزاف، ولكن المهم راه يسلك الواحد الا غيدير هذا المنزل هذا مثلا من راسو ولا شي حاجة راه مزيان. كيما شفتوا غادي نبقى ليه غير ال mastic ان شاء الله. هيا حنا دابا غادي نساليو هاد les douches هذا ان شاء الله اللي بقاو لينا. كاين هاد الدوش هذا اللي بقى لينا ان شاء الله باش نكملوه. كذلك بقى لينا هذا حتى هو، من بعد غادي نبداو في الارضية ان شاء الله. la chape هنا غادي تكون faux séquelles 45 على 45. هذا الدوش راني خدمت فيه دابا حاليا، راني بديت فيه. هذا كذلك راه كملتو. غادي يكونوا هاد la niche هذا بجوج، ولكن دار ليه غير باكيت عادي، لان كل واحد شنو اللي كيبغيه. هنا مزيان ما كاينش défaut في لي جبس، بقات غير واحد نص سنتيم غادي يتعمر بال mastic. المهم ما علينا خوتي، حنا كنشاركو معكم اي حاجة، اي معلومة، اي عمل. هنا غادي يكون ان شاء الله هذا المنزل هذا. نتمناو هاد les فيديوهات اللي كنشاركو معكم في نفس الوقت كنخبيو فيه الخدمة ديالنا، وفي نفس الوقت كنشاركو معلومات مع المتابعين ديالنا، خصوصا الناس اللي ما كيعرفوا والو. هاد النوع ديال الزليج اول مرة كنشوفو. هذا كما كتشوفوه سميتو كريستال سيرام. كريستال سيرام اول مرة كنسمعها بها انا بعدا، هي راه مصنوعة في المغرب، ولكن ما عرفتش من بلاصة في المغرب. لابد يقولوا لك راه المرجو منكم المراقبة اللون. يا ودي يا ودي، الزليج ديال المغرب هو هذا مسكين. ها هذاك راه ايغور سيرام، هذاك مزيان déjà خدمت به. هذا super cérame حتى هذا راه مزيان. المهم اللهم بارك.